عارفين المشهد ده؟ هو جاي اقامه ولا جاي فيزيتور؟ قلتي جاي ايه؟ ناس كتير ضحك، بس انا كنت بتكلم شبه كده في فتره من حياتي، كنت بقول اوفيشال بدل اوفيشال. ومنين انجلش از ايزي؟ ده حتى بابا كان بيتكلم احسن مني. كنت فاكره لما هدفع كورس انجليزي هتكلم انجليزي، او لما احمل ابلكيشن والعب عليه 5 دقايق كده هفلح. كنت بفهم الكلام بس ما بعرفش اتكلم. فين وفين، وبعد سنين بتفرج على فيديوهات ومسلسلات واخليها انجلش سبتايتل عشان اشوف الجمل اللي بتتقال واقلدها. انا بقول يا جماعه بدل ما تضيعوا سنين زي في قواعد وفيديوهات وتخافوا تسافروا، لازم تكونوا عارفين كتاب كده، كتاب من اسمه اهم 6000 جمله في الانجليزي، مش كلمات، جمل كامله زي ما بتتقال فعلا، وكانك بتتفرج على فيلم في طريقه جديده اسمها التشانكس، عن طريق حفظ الجمل مش الكلمات. والاجمل ان الترجمه بالعاميه المصريه، يعني لما تشوف الجمله It's 10 minutes to 4. يعني 10 دقايق وتبقى 4. بالظبط. الجمل بتتقال على لسان شخصيتين، واحد اسمه اوليفر وسعديه. ده حتى بابا، اقصد اوليفر، اتعلم. فور شور. يعني مهما كان مستواك هتتعلم، عشان الكتاب لكل المستويات، مبتدئ، متوسط، او حتى جامد. والكتاب بينطق، والله الكتاب نطق واحنا لسه. كل الجمل متسجله بالامريكان اكسنت، تقدر تسمعها من QR كود موجود في الكتاب، وده بيخلي الموضوع يثبت اكتر وانت بتذاكر. الكتاب فيه 400 موضوع. بس في جمل للسفر موجود، والميمز اللي هقولها مع اصحابي موجود، بس فين الصحاب اصلا؟ بكل بساطه اشتري الكتاب دلوقتي قبل ما النسخ تخلص، ويو ار ذا بيكوز، انتوا السبب.